صباح الخير عليكم ومرحبا بكم على شين يوتيوب لا بيل اسيت دي زد الطبخ مع ليلى اسد. راني معكم اليوم باش نديرو اون غوسيت خفيفه، خبزه محشيه. مي هذه المره راح نطيبوها في الفوق. كنت درت لكم ديجا من قبل خبزه محشيه طيبناها في المقله. بور شونجي شويه on va la faire au four تجي بنينه وخفيفه ولا بات يعني تجي فريمون هايله. كيما راكم تشوفوا يعني في لا فيديو كاين تغيير شويه، يعني درت شويه ميناج في كوزينتي وقلبت لا ديسبوزيسيون تاع التوعيه يعني في الكوزينه. دونك جو نسي با هذا سي نوتر انغل باش راني نفيلمي. اذا عجبكم اذا يعني شفتوا بلي لونغ الاخر اللي كنت نفيلمي فيه خير راح نبدل ونرجع لكم لي فيديو كما كانوا من قبل. خلوا لي هذا الشيء يعني في التعليقات. نبداو بسم الله. واش عندي لهنا؟ عندي كاس تاع حليب. هذا الكاس ديالي يرفد 240 مليلتر. دونك هذا الحليب درتو دافي. عندي هنايا زوج مغارف كبار تاع زبده كنت ذوبتها، يعني كتذوبوها خلوها تبرد شويه. لا زوج مغارف كبار ولا تقريبا واحد 50 غرام تاع زبده دايبه. نجبد ان فوي. وعندي هنايا زوج حبات بيض. راح ندير وحده هكذا كومبليتمون ولا دوزيام راح ندير يعني اونيكمون لو بلون، والصفر راح نخلوه ابري بور لا دورور. فوالا نحطوه دو كوتي. عندي هنا مغرف تاع سكر، اون كويير سوب دو سكر. عندي اون كويير سوب ندني شويه باش تشوفوا خير. عندي اون كويير سوب تاع خميره تاع الخبز، لوفور دو بيير. وراح نخلط هاد المكونات بيناتهم هكذا. من بعد راح نبدا نزيد لا فارين بالعقل. فوالا كي ندير لا فارين راح نجي ندير الملح معاها هكذا تقريبا اون كويير كافي دو سيل. نزيد شويه فارين. فوالا وعندي تان خميره تاع الحلوى لوفور شيميك. راح نزيدها ونبقى نحرك بالعقل. نزيد لا فارين يعني حتى تنطم لي العجينه ديالي. هاي لا بات ديالي كيما راكم تشوفوا فيها. ابخي ما طميتها يعني ما تسحقوش تدلكوها يعني تقريبا واحد دقيقه. شوفوا يعني تجي طريه هايله. راح نخليها تريح يعني وتخمر تذوب لو فوليوم تقريبا واحد سويعه هكذا لو طون كتذوب لو فوليوم. ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. نجيو نوجدو لاطاق. واش عندنا هنا؟ عندنا حبه تاع بصل تكون متوسطه، راني قطعتها هكذا صغير ودبلتها شويه تاع الزيت. راح نزيد لها شويه ثوم مرحي. درت هنا 3 سنينات ثوم كنت رابيتهم. راح نخلط شويه. لا هنا في هذه المرحله اللي يعني يحب يدير الخضر يقدر يدير حبه فلفل دونك بوافرون خضر لا اصفر احمر يعني واش عندكم تقطعوه صغير ولا ديروا اون كاروت غابي. انا لا كاروت ما عنديش والفلفل يعني ما يحبوش بزاف ولادي. هنا زدت اون كونتيتي يعني كميه تاع صدر الدجاج مرحي كيما راكم تشوفوا فيه. نخلطو مليح نقليه وراح نبدا يعني نزيد تدريجيا الملح ولي زيبيس باش ندوزن يعني لا فارس ديالي. هنا راح نزيد اون كونتيتي تاع الملح هكذا ما نكثرش بزاف. وابخي راح نديرو لو فرomage
و en même temps عندي هنا تقريبا ملعقه كبيره تاع لا موطارد كوم ايبيس، يعني نديرو او شوا كل واحد واش يحب. انا هنا راح ندير شويه تاع القزبر يعني كورياندر مولو، وشويه تاع الفلفل المكحل، تقدروا تزيدوا ديروا معدنوس ثانيت اذا عندكم. فوالا راح نخلط كلش. هنا راح نزيد لها يعني كميه من الطماطم. هنا درت 2 طوماط غابي يعني يكونوا متوسطين، زوج حبات طوماطيش رابيتهم. هلا راح نخلطهم بيان مع لو بولي ديالي هذاك، وراح نخليهم حتى يعني تشرب لي الماء كامل تاع لا طوماط. و en même temps لا طوماط ديالي طيب تقدروا تزيدوا شويه تاع طوماط كونسونطري اذا حبيتوا. هاي لاباط ديالي ابخي ما خمرت كنت يعني جلي ديغازي ان بو، نحيت لها الغاز ديالها. وهاي لافارس ديالي ابخي ما طابت كنت زدت لها شويه زيتون خضر كيما راكم تشوفوا لهنا ومقطع، وشويه فروماج غابي. قطعت العجينه ديالي على زوج. راح نبدا نحل بالوحده. نحلو هاد الاولى ونزيد يعني تسيحلوها رقيقه باش ما تجيكمش لاباط معجنه. عندي كيما راكم تشوفوا اكوتي ان بلا ديالي تاع الفوق، كنت درت له يعني شويه تاع فارينه. راح نحكم لاباط ونحطها في المول ديالي. يلزم يعني نحلوها تكون على قيس المول. راح تقعد لي شويه هاد الاضافه اللي راكم تشوفوا فيها. راح نحكم موس ونحي هاد الزياده، نحي هاد الزياده اللي راكم تشوفوا فيها. خلوها دو كوتي، يعني تقدروا ديروا بها خبيزات صغيورين محشيين. يلا نسقم بيان لاباط ديالي، نحطها يعني بيان لي بور. فوالا كيما قلت لكم يعني ما تخشنوهاش بزاف باش تجي ما تجيش معجنه. ندير لافارس ديالي. يلا انا راح نخلي شويه باش ندير شويه خبيزات، ونجي نحلها فوالا هكذا. وشنو ما تلحقوهاش يعني كومبليتمون للطرف باش نقدروا نغلقوها. فوالا كيما راكم تشوفوا. وي وليدي برافو. فوالا نحطها دو كوتي. فوالا راح نجيب شويه تاع لو فروماج وراح نديرو هكذا من الفوق. هذا فروماج بلون يعني راح يذوب ويعطي بنه. فوالا نديرو شويه بارتو. نحط هادو كوتي ونجيب العجينه الثانيه هي راح نحلها كيما حليت العجينه الاولى. راح نجيبها نحطها فوق لاباس ديالي بالعقل يعني هكذا ديليكاتمون. فوالا ونجي ندخلها نضغط عليها لي كوتي
هكذا. يعني على بالي قلت لكم خليو شويه تاع الحشو. هاد لابارتي هي تان راح نقص منها هذا. قطر السنيوه ديالي هو 28 سنتيمتر. دونك ديامتر تاع السنيوه 28 سنتيمتر. ونجي ونضغط عليها بيان هكذا تو فوالا، باش يعني ما تنحليش في لا كويسون. فوالا. نجيو هذاك لو جون دوف ديالنا تاع من قبل اللي كنا خليناه، راح نخلطوه هكذا مليح، وراح ندهن به. يعني جاني شويه نزيدولو شويه تاع حليب، نخلطوه ونديرولو تقريبا هكا شويه تاع الحليب، نخلط مليح ونجي ندهن به الخبزه ديالي. هكذا كامل. ابخي نحكم ان كوتو يكون بوانتو. يلا فوالا، نحكم ان كوتو يكون بوانتو. راح يعني منقسماش حتى الفوق شغل جو لا تراس برك هكذا. راح نديرها هكذا اون دو، ابخي اون كاتر. نعاود هنا باش يعني يبان بيان لو تري، ونزيد en 6 et en dernier en 8. فوالا. يعني باش تشبحوها يعني يقعد اختياري. هنا عندي شويه تاع جلجلان، راح ندير هكذا وحده جلجلان. دونك 4 نديرهم بالجلجلان، و4 الاخرين نديرهم بالساندويتش. فوالا، يعني تجي شابه. انا عجبتني. فوالا، عجبوني هكذا. حبيبات تاع الزيتون راح نسيي نعبض عليهم، يعني هكذا نغرسهم في كل وحده. فوالا، نخليوها تريح تقريبا نقولوا واحد 4 ساعة هكذاك. لو طون نسخن لو فور ديالي من احسن واحد على 200 درجة. 15 دقيقة من بعد راني خرجت الخبزة ديالي، يعني شدت لي 15 دقيقة في الفوق تاع 200 درجة. اذا طول يعني ماكسيموم واحد 18 الى 20 دقيقة. راني نقطع فيها هكذا كيما راكم تشوفوا. خليتها بردت شوية وهاي ليك كيفاش جاتني فريمون هايله، خفيفه ريشه. على بالي راح تسيوها وراح تعجبكم. نحطها في صحن تقديم ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. هاي الخبزه ديالي كيما راكم تشوفوا فيها جات هايله، جات خفيفه بزاف وجات بنينه. نتمنى تجربوهم. هذه لوغاس تاع لاباط درتهم خبيزات هكذا صغار للدراري. لاباط هذه فريمون هايله يعني، وتقدروا ديروا بها حاجه واحده اخرى كيما لي سوفلي
ولا لي سالي تجي بزاف خفيفه. ولا فارس تاني فريمون جاتني بنينه، ننصحكم تجربوها، على بالي راح تعجبكم. فوالا سيتي لا روسيت ديالنا تاع اليوم. ا بيانتو ان شاء الله بور اون اوتر روسيت، ويعطيكم الصحه.